البنات السلام عليكم. اتلتينا صومت شحال؟ ايه. صومتوها الفلاكات البنات. اليوم رحت عند dentiste، خرجت la coiffeuse، خدمت شعري، voilà درت les mèches. voilà حبوباتي، سخانه ماشي بزاف ماشي. voilà رانا نمشو. هادو les robes، هادو كيما كاينين هكايا في فرنسا، هادو هما les robes، هادو ما عراض بصح تسوميها يضربك للراس. voilà حبوباتي، الناس كاع راهم يقضيو راهم يمشيو. هذه هي مدينة أقبو. والله ملي خرجت صباح خياتي رحت لل dentiste، خلاص كي شغل دوك نستنى برك الاخر. voilà الحوانت. سحق زرودية زريعة غالية. هي ناس ناس جدور دار شي فلوفيا، وهنا واقيلا ساعة زرودية مسكر محلول. لو كان مسكر ما يخليش الخضرة تاعو. رحنا لحقنا ليه ما كانش. Oui كيما لا رواحو خصنا غير زرودية طعام وهذا ما كان. voilà البنات هادو تاع سيدي علي، les fourgons تاع سيدي علي. هادو ما سخانه خياتي، mais فيه الريح حبوباتي، سخانه mais كاينه الريح. Voilà والله يا خاوتي ما نقدر نمشي في الارض هادي، والفت الارض الاخرى، والله ما نقدر نمشي، والفت الارض تاع فرنسا. وهنايا غير الحجر، غير الحجر البنات. والله العظيم. كبيرة أخبو خياتي، كبيرة. شوفي les bâtiments الفوق، شوفي منايا كاين بزاف. واكي ساغلية 10,000 10,000 10 في ساغلية غلاي 5,000 طوماطيش لها. بالجملة اللي البارح لقيناها بالجملة هذيك 3500. C'est bien. Voilà ما كانش لي يرفد برك، هذه هي ال problème. Zéro six أكبو. أنا ولاو الزواوش، ولاو الزواوش هادو ما ولاو يبيعو زواوش. اوف هذا يروح يغزرم قران، يغزرم قران خياتي. شحال كاين هنا؟ شحال داروا؟ سيدي عيش، les bus تاع سيدي عيش. هلا خياتي، هاني وصلت ال quartier تاعي. عييت ولا غير عييت، سخانه خياتي ملي خرجت الصباح donc سخانه. voilà نروحو للدار نستعفاو. قطعت شعري خياتي ودرت les mèches، هذا ما كان. قطعنا شعرنا ودرنا les mèches. في فرنسا ما درناهاش، هنا درناها. درتها شحال؟ 350 درتهم خياتي. وزاد كي شغل تاع الخارج، فهمتوني؟ درتها تاع الخارج اللي درتها. درتهم تاع الخارج خياتي. اوف voilà. هذا جاري يبيع الحوايج، يبيع صباط، يبيع كلش هنايا. الناس راهم يقضوا. عقبو خياتي يخرجوا يقضيو. كي شغل هذا جاري عنده المحل هدايا ميلاجي. voilà quartier تاعي خياتي، راني نطلع. خير صلاح، احنا الحال هذا الموت والله. voilà حياتي، راني طلعت ال quartier تاعي. voilà هذا هو. سخانه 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 موت. يا ربي استر. اوف طلعه يا خياتي، والله غير طلعه. شوف طلعه. الملكة خياتي، نخليكم بسلامه. هذا ما كان، نطلع للدار.